السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي عزيزاتي، نواصل بإذن الله تتمة درس الدولة، ونعرج على المحور الثاني، وهو طبيعة السلطة السياسية. أطروحة أرسطو. يوزع أرسطو السلطة إلى 3 وظائف: وظيفة التشاور، الوظيفة التنفيذية، والوظيفة القضائية. وظيفة التشاور تختص بمناقشة الأمور العامة مثل شن الحرب وإبرام السلام والسياسة الخارجية بوجه عام، وتشريع القانون والحكم في الجرائم الكبرى وتعيين القضاة. الوظيفة التنفيذية تختص بسلطة إصدار التعليمات والأوامر في مجالات أكثر تحديدا مثل فن قيادة الجيوش أو الميزانية. وأخيرا الوظيفة القضائية، وتتصل بالفصل في الخصومات التي تختلف عن المنازعات الكبرى. أطروحة مونتسكيو. حتى لا يتم الإفراط في استخدام السلطة، ينبغي ترتيب الأمور بحيث تكون السلطة رادعا للسلطة. الحل حسب مونتسكيو هو تقسيم السلطة السياسية إلى 3 سلط متمايزة ومستقلة بعضها عن بعض، وهي السلطة التشريعية ووظيفتها تشريع القوانين، والسلطة التنفيذية ووظيفتها تنفيذ القوانين، والسلطة القضائية ومهمتها المعاقبة على الجرائم وحل الخلافات بين الناس وبين الجماعات. وكتعليق على أطروحة مونتسكيو، يرى أن الفصل بين السلط هو الضمان الأساس للحرية السياسية، وأفضل وسيلة للحفاظ على حرية الأفراد وسلطة الدولة دون جور أو تعد. وتعد هذه النظرة المحدد الأساسي لمختلف الرؤى السياسية الحديثة. أطروحة ألتوسير. تعريف السلطة هي القدرة على التأثير في الأشخاص ومجريات الأحداث باللجوء إلى مجموعة من الوسائل تتراوح بين الإقناع والإكراه. يفكك ألتوسير السلطة ويوضح بنيتها، وهي تتكون حسب رأيه من جهازين: أولا ما يسميه الجهاز القمعي، ويستعمل القوة والقمع في الغالب، ويتكون من الشرطة والمحاكم والسجون إضافة إلى الجيش، ثم الحكومة والإدارة. ثم الجهاز الإيديولوجي، ويستعمل الإيديولوجية، ويتكون من الجهاز الديني مثل المؤسسات الكنسية في أوروبا، والجهاز التعليمي مثل المؤسسات والمدارس العامة والخاصة، ثم الجهاز العائلي، والجهاز القانوني مثل القانون والمذكرات، والجهاز السياسي مثل الأحزاب، والجهاز النقابي، والجهاز الإعلامي مثل التلفزة والصحافة، ثم أخيرا الجهاز الثقافي مثل الآداب والفنون الجميلة والرياضة. وإذا كان الجهاز القمعي ينتمي كله إلى المجال العمومي للدولة، فإن الجهاز الإيديولوجي ينتمي إلى المجال الخصوصي في غالبيته، وقوة السلطة في قدرتها على استعمال الجهاز الإيديولوجي أكثر. أطروحة ميشيل فوكو. ينتقد ميشيل فوكو المفهوم الشائع للسلطة، أي النظر إليها باعتبارها مجموعة المؤسسات والأجهزة التي تمكن من إخضاع المواطنين داخل دولة معينة، ويبلور تصورا أصيلا للسلطة مفاده أنها هي
علاقات القوى المتعددة التي تكون محايثة للمجال الذي تعمل فيه تلك القوى. ومن ثم فمصدر قوة السلطة ليس جبروتها ولا قوتها، وإنما تولدها في كل لحظة ومن كل اتجاه. وهكذا تصبح السلطة وضعية استراتيجية معقدة في كل مجتمع على حدة.